أهلا، أنا علبة عصير طبيعي، كيقولوا عليا طبيعي 100%. واش عمرك شفتي فين كنتصاوب؟ شفتي الفاكهة اللي طايحة في الأرض؟ كنحيدو منها الأكسجين ونخزنوه باش ما يخسرش، ومنين كيخرج كيكون بحال الماء المغلي بلا روح بلا طعم. ومن بعد كنجيبو شركات ديال الروائح يديروا لينا خلطة نكهة باش يرجع يبان مغري. كيغرقوني بالسكر باش نغطيو على اي طعم خايب. وكنزيدو حامض ستريك باش يعطيك داك اللسعه اللي كتوهمك بلي فيها فيتامين سي. ها كيفوخ داكشي كيورق اللسعه ديال فيتامين سي. عارف علاش نقدر نبقى عام كامل في الثلاجة وما نفسدش؟ حيت قبل ما نوصل ليك كنطيبوا العصير بحرارة قوية بزاف. الا قريتي داك الخط الصغير غادي تعرف الحقيقة، كلشي ماء وسكر ونكهه. الا بغيتي الصح دير العصير فدارك بيديك، صحتك ماشي لعبه.